وخواتاتي، وها هي البقوله ديالنا وجدات دابا. ها انتم اخوتي وقبلوا علينا، وشكرا يا الغاليين. لا تنساوش اختكم في ال like وسميتو، وليس امرا بل جوديه منكم يا الغاليين، جوديه منكم، وشكرا يا الغاليين، شكرا. كي درت اخوتي وخواتاتي وجيراني وصحاباتي، كنتمنى يكون هذا الفيديو خفيف وظريف عليكم ان شاء الله. اليوم غندير شوية البقوله، ها نتوما طبعا كلشي تعرفي قرد البقوله، هي غسلتها بالليل وباتت مسقطره، وهنا قردتها ها نتوما، وهنا كنقردها، وان شاء الله غادي نديرها فوق البوطه. غادي انا نكمل هاد الربطه اللي بقات ونتلاقى معكم، ندير لها التوابل الاخرين اللي باقيين ونشعل عليها قدامكم ان شاء الله باذن الله. درت لها شوية ديال الملحة ودرت لها شوية ديال الثومه، ها نتوما غادي نسد عليها باش غير طيب ان شاء الله، باش نبدا نشرملها. وها نتوما غادي تكونوا معايا ان شاء الله. ها نتوما، ها هي، ها نتوما دابا غادي نسد عليها ان شاء الله. ها نتوما انا غنسد عليها على ما طيب، وها نتوما معانا ان شاء الله. ها هي طابت، دابا غادي نشرملها. ها نتوما شتي طابت. بسم الله. ها هي عندي زويته فيها بلديه وروميه مخلطه، عندي شرموله فيها الثومه النيت وسميتو القزبر والمعدنوس والكمون. ها هو وعندي حامضه هنا معصره، ها هي. هانتوما خوتي هي شرموله شفتي الحامض مع شرموله مع زويته. ها هي دابا كنديها ونجيبها وغادي ندير البقوله في وسطها. هانتوما هانتوما خوتي دابا ها هي كتقلى. هانتوما خوتي قليناها دابا في الشرموله ديالها وداكشي. حيت الثومه كنديروها بالغشا ديالها فيها، هانت انت تحيدي غير الغشا وصافي كتجي كي الزبدة. هانتوما خوتي هي كتقلى ونتلاقاو ان شاء الله. خوتي وخواتاتي، وها هي البقوله ديالنا وجدات دابا. ها نتوما خوتي وقبلوا علينا، وشكرا يا الغاليين. لا تنساوش اختكم في ال like وسميتو، وليس امرا بل جوديه منكم يا الغاليين، جوديه منكم، وشكرا يا الغاليين، شكرا.